السلام عليكم. اليوم جبتكم فيديو جديدة من GTA. اليوم حلقة جديدة من سلسلة تاع شارع غلا السيارات هذه غلا تعدين. اليوم راح نشري الطوموبيل. فهمتهاش انا دوكا الطوموبيل شنو تبان لي فيراري انزو، ما على باليش. لا بصح لا انزو هادي على باليش مش حاس خلط. المهم اليوم غنشرو هادي. Man, I love the internet. Porn and retail. بدلوها شوية، نولو شوية بالداخل. وش يوصلونا هاد الفيديو ل 10 j'aime ولا 20. لحقت وكملت الطريق الطوموبيل. لحقنا وراها هاي هي. هاي نروح نعدلو تعال هنا ندورها ياك. بالك هاكي jamais شريتها. يا حسبت لي شاريها من قبل. المهم هذا حابطة يا ايه، حابطة بزاف. رونج روفر تاعي جاي قاع في اللاص. شو من الداخل كيفاش شتو جاي شغل. نروح نعدلها، نروح نعدلها. ان شاء الله يكونوا فيها تعديلات شابة. يا لقينا هالطوموبيل ثانية نشريها، كاينة واحدة فيها تعديلات. هيا شنو نعدلها؟ exhaust واش كاين؟ يا شنو ال exhaust؟ نشريها خضرا، مكاش عفايس بزاف. ايش نشوف كاع. نديرها خضرا، ماشي اللي كان فيها هذا هو. نجيبها خضرا، ورا الخضرا. نديرو هذا هنايا، نديرو بصح شنو يبدل؟ ما يبدل والو. كاين عفايس. تزيد تحبطها. You just dropped your 0 to 60 by 0.8 seconds. You got great taste. لا design ما نديرش. في ميتاح هذا، هذه هي. نحن هذوك نروح نجربوها. يا سمعتوها تصفر. بتحطها بزاف والله. ان شاء الله غير ما تصرى الناس كيما الحلقة اللي فاتت. جي نجربها متت. لا غير مليح. إذا عجبكم فيديو ديروا j'aime، خلو فيديو هذا نوصلو 10 j'aime، شي 10 وصلو 20، وإلا قدرتو هذه و بارطاجيو فيديو، abonnez في la chaîne. هذا ما كان عندي فيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. سلام.